عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وأطفالكم في صحة جيدة يا رب. اليوم غنتحدث لكم على كوكلوسيدال باراسيتامول 100 ملغ. هاد كوكلوسيدال هي تحاميل فيها 12 تحميلة خاصة بالرضع. استعمال يعني شرجي يعني من الخلف. كيف ما كتشوفوا معايا هاد كوكلوسيدال هما تحاميل خاصين بالسعال، الحمى والإنفلونزا. يعني هاد الدراري الصغار ملي كتصيبهم يعني بحال المنزلة، فكنعطوهم تحميلة أو قويلب من هاد كوكلوسيدال. ملي كنشوفو وليداتنا كيف ما قلت لكم الرضع يعني من الزيادة، زيادة شهرين 3 شهور 4 شهور 6 شهور عام، المهم هادو بالنسبة لي مازال كيرضعوا الحليب. فملي كنشوفو وليداتنا فيهم الحمى يعني طالع عليهم السخانة، يا هادشي ما كنتمناوش يا ربي تحفظ وليداتنا، وليدات المسلمين كاملين. المهم ضروري ضروري غتجي حالة من هاد الحالات وغتحتاجوا هاد الفيديو. نرجعوا للموضوع ديالنا. كيف ما قلت لكم إلا شفتي ولدك أولا بنيته ديالك طلعت ليها السخانة ولا رجليها باردين بزاف، حيتاش الحمى راه كتسخن. الوليدات كيسخنوا وكيبردوا بحال كيجيهم داك الارتعاش، وإلا شفتوهم كيكحوا كيبقاو يكحوا بزاف كيكحوا، أولا شفتو مناخيرهم مسدودين كيخمخروا كيتسمع داك التخمخيرة في النيف ديالهم، أولا حسيتو بهم ما كيقدروش يتنفسوا بكثرة الرواح، يعني كتجيهم المنزلة وحنا بروسنا ملي كنكونوا كبار راه إلا جلسنا حداهم راه كنعاديوهم. ف نتوما كتعرفوا الأعراض ديال الإنفلونزا راه بحالها بحال المنزلة أولا الرواح، كل واحد اش كيقول ليه. المهم من كتشوفوا هاد الأعراض أولا سيلان ديال الأنف، ملي كتشوفوا نيفهم بدا كيسيل بالما، أولا عينيهم كيسيلوا بالما، أولا ما كيقدروش يتنفسوا بكثرة. هاد الجهاز التنفسي ديالهم كيكون مخموق، فاعطوهم قويلب وإن شاء الله غادي يفوتهم الحال. كيف ما قلت لكم هاد الدواء مخصص للرضع، خاصة للأوزان ديالهم كتراوح ما بين 5 حتى ل8 كيلوغرام. وهذا كيكون مقدّر يعني ما بين شهرين حتى ل9 الأشهر. باش كتعرفي الوزن ديال الوليد ديالك ولا البنيته ديالك، فإما كيكون عندك ميزان في الدار، أولا تمشي للسبيطار تاع الحومة كتعبريه، أولا كتمشي للفرماسيان كتعبري الوليد ديالك. بالنسبة لهاد الدواء حاولوا ما أمكن أنكم ملي تعطيو الوليدات ديالكم هاد القويلبات آمم باراسيتامول ما تكونش يعني ما تكونوش عاطيينهم يعني شي دوا آخر حتى هويا كيحتوي على الباراسيتامول، باش الجرعة اللي كاينة ما ت يعني ما تكونش متجاوزة. المهم إلا بان ليكم الوليد ديالكم ولا البنيته ديالكم كيف ما قلت لكم مرض يا اما بالكحه بالحمى بالانفلونزا الرواح داكشي اللي قلت لكم كتعطيهم تحميله وحده. هاد التحميله الا بان لكم عطات المفعول ديالها مزيان ما عطاتش المفعول ديالها فكتكرروها كل 6 سوايع، يعني في النهار ما كتفوتوش واحد 4 القويلبات في النهار. وتقدر هاد الحمى أولا الإنفلونزا تجي حتى للوليدات اللي كينوضوا سنينات، فكيمرضوا بزاف. هاد التحاميل هادو ضروري يكونوا في أي دار باش يعني باش تعطيوهم للوليدات ديالكم في الوقت المناسب. طريقة الاستعمال معروفة، يعني التحاميل كيكونوا عن طريق المخرج، غير هو بغيت نأكد على النضافة. ملي تبغي تعملي القويلة للبنيتة ديالك ولا الوليد ديالك ضروري تغسلي يديك مزيان، يكونوا نقيين ويكونوا ناشفين، وحتى ديك البلاصة ديال الشرج ديال الوليد تتكون حتى هي نقية
صافي وكتعمليها بلطف غير بشوية، وصافي وكتدفي الوليد باش هداك القويلب كيعطي المفعول ديالو بسرعة. وهذا هو الشكل ديال القويلبات، هادو شوية كبار شوية كيفما كتشوفوا معايا، وكيتعطاو هاد القويلبات على حسب الأوزان ديال الوليدات الصغار. بالنسبة للثمن، كيفما كتشوفوا معايا هنايا تقريبا 16 درهم، غتلقاوه في الفرماسيين. هذا ضروري يكون عندكم في الدار ديالكم، هو وهداك دوليبران داك الغوز اللي كنت هضرت عليه في واحد الفيديو، حتى هو ضروري يكون عندكم في الدار. بالنسبة للوليدات اللي فيهم الحمى بزاف وتجاوزات الحمى ديالهم 3 أيام أولا 5 أيام، ف يعني 3 أيام في حالة ديال الحمى، أولا 5 أيام في حالة ديال الألم يعني الصداع، فضروري ديو وليداتكم للطبيب، ما ترخاوش فيهم. ونسيت ما قلتش ليكم بأن هاد القويلبات ديال كوكلوسيدال كيتعطاو حتى للوليدات اللي كيعانيو من ألم الأسنان. الألم الأسنان كيكون قاصح بزاف وكيمرضهم بزاف مساكن، فهذا كيصلح ليهم. بالنسبة لوليداتكم إلا كان فيهم الإسهال فما تعطيوهمش هاد القويلبات لحيتاش أصلا هاد القويلبات بعد الاستعمال ديالهم كيعملوا الإسهال، فمن الأحسن إلا كنتم محتاجين ضروري الدواء وكان وليداتكم فيهم الإسهال، فحاولوا تعوضوا ليهم هاد الدواء بشي دواء آخر عن طريق الفم. واحد الملاحظة أخرى، باش كتعرفوا وليداتكم أنهم طلعت ليهم درجة الحرارة، فملي كتمسوا ليهم راسهم، وجههم، يديهم كتلقاوهم سخان بزاف، يعني الحرارة المعتادة تاع الجسم ماشي هي هاذيك، يعني الأم راه كتحس بالحرارة. أولا ملي كتعبري إلا كان عندك ميزان أولا المحرار، فكتعبري ليه الحرارة ديالو كتلقايها تقريبًا 39، فهاذيك راها مرتفعة ليه الحرارة بزاف، وضروري، ضروري خاصك تنقّصي ليه شوية من الحوايج، ضروري إلا كان كيرضع، وإلا كان طفل يعني كيشرب، يعني ديك الساعة كيشرب الماء، فعطيه يشرب الماء. وما تخلّيش الولد ديالك في شي بلاصة سخونة، حاول أنك ديه في شي بيت اللي يكون الجو ديالو معتدل. كيف ما قُلت ليكم الفاصل ديال كل تحميلة وتحميلة فكتكون أقصاها 6 ساعات، ويعني والأدنى ديال الفاصل ديال الوقت هو 4 ساعات إلا كانت الحرارة ديالو مرتفعة بزاف. المهم كنتمنى نكون فدتكم في هاد لا فيديو، والله يحفظ وليداتكم وليداتنا، و إلا عندها شي تساؤل ولا شي ملاحظة فتخليه لي في التعاليق. دمتم في أمان الله، وإلى اللقاء إلى فيديو قادم إن شاء الله، مع السلامة.